مرحبا بكم في طبخ الغابة. أنا الشيف بيرفوت، وهذه قناتي ما فيها لا مايكرو ولا فوتو ماريو، غير الحب والنار. اليوم غادي نعلمكم كيفاش البيض يولي تحفة فنية. غادي نحتاجو البيض البلدي، الأعشاب العطرية، وشوية ديال الحب يعني الزبدة. دابا غادي نوريكم طريقة التحضير. حطوا التليفون وركزوا معايا مزيان، راه السر في التفاصيل. الزيت البلدية، القلب ديال أي وصفة محترمة. ها البصلة كتخرج القلب من الشاف ولا من العفريت. بيض البلدي، السلاح السري في الغابة. ها هي بدات تشد راسها. الصبر راه مكون تا هو. واخا انا كبير، الطي خاصو تكون رقيقه بحال العاطفة. شوية نعناع، شوية معدنوس. دابا بان الريحة الزوينة. الا ما كانش التقديم زوين راه حتى الجوع كيخجل يدخل. واو، بحال يدي ولكن في الفم. إلى عجبتك الحلقة دير like، abonner، وصوني الجرس، ولا غادي نجي نطيب قدام داركم بلا ميعاد.